بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله. ما شاء الله، أحسنت، جميل. الذين يبلغون ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إن اللهم صل على محمد. يا
والذين يؤمنون